أنا بدي استرجع الحياة اللي سرقوها مني. والله جاي على بالي ضب أغراضي وخلص اترك له البيت. معقول بهالسرعة هي؟ متوقعة اني رح انطرك كل العمر؟ كأنه في اثنين عم يعشقوا بعض يا جماعة. أنت ساعدتني أشفى منك. كمان؟ انت جنيتي لما شفتينا انا وزهراء سوا. كثير مشتاق لك. التفاح الحرام يوميا 6:45 المساء على MTV.